أزول فلاون صحة رمضانكم. اليوم ندير لكم المنيو تاعي. عندي خبيزه همبرغر، ديري les mini hamburgers مع شربه vermicelle مرقه حمراء على طريقتي bien sûr، والطاجين تاع شي طاجين طاجين جلبانه بالدجاج بصح moderne، طريقه معاصره. هنا نبدا بهذه ب la pâte تاع les hamburgers باش نخليوها ترتاح، بعد نروحو نشوفو الشربه تاعنا. هنا عندي 500 غرام تاع فرينه، بيضة كامله، مغرف كبير تاع خميره تاع الخبز، عندي 3 مغارف تاع الزيت وشوية تاع الملح. عندي هنا الماء الدافئ باش نلمو العجينه. نلم العجينة تاعي نخليها ترتاح ومن بعد نوليو نروحو للشربه، ومن بعد نوليو نشوفوها كيفاش تجي la pâte تاعك. attends، شوفوا la pâte تاعي كيفاش جاتني شوية تلصق في اليد هكذا، نخليها ترتاح ومن بعد نروحو نشوفوا الشربه تاعنا. انا رانا رايحة ندير شربه vermicelle مرقه حمراء. درت هنا اللحم، طرف تاع اللحم قطعتهم صغار، عندي شوية حميصه، عندي بحبه بطاطا، حبه زروديه، حبه courgette، فلفله هكذا حارة باش تمد لي ال goût مليح، عندي فلفل عكري، عندي طوماطيش مصبره، شوية فلفل كحل وشوية ملح، شوية قرفه. دعيت قبيليت ذي سعي خدمة الشربين vermicelle مرقه تزكواخ. ان شاء الله كتعجب la façon كني تخدمها. سعي قلي شطوح الزيت البصل يحقا pardon، donc سعي البصل، سعي شيطوح وكسوم مثلا القاع مثلا وكسومنيا مثلا شطوح وكسوم. ثمانية كفانا تخدم ال poulet، تخدم ال poulet. سعي تزروديات، تا courgette، ثاقيت البطاطا، كتي فلفلت سكرا غاس، كتي فلفلتي البنه، سكرا غاس ذا نجو طوماطيش تبواط فلفله زكوا، شطوح فلفله بركان، شطوح القرفه، دي شو يتسو الحقا سكرا غاس وينا الكرافوز القاع، شوية الكرافوز تجي كاين غ كي تقال تقلو وحده وحده، سكرا غاس شطوح ولا نجي تقلو خاطر نقلو غير الماكلاو. ذايني خدمة غد خدمة غد طاجين ال poulet، تنسبغ ال poulet ما يمك ذا زكا، ومن بعد سير شطوح البصل. ذايني غا تنسكر يغ تجيلبانت صفورو يغ تجيلبانت هاتا هي ثاني كي غتجي غا كيتسكر تمرقها نستخدم امان pardon تستخدم امان امان يحمان bien sûr. هاتا تجا الخضراني ومن بعد تيدكسا تميكسيغ تيني بغانا تسكري تسكري تفرشيط، تخدمي تفرشيط normal. كي تحبي غتميكسيغ باش تبينا لا وليت سعانو كرش تاع ندميك. هذا هي السيد vermicelle. وين الحشيش نشربها خدمة في la fin ماشي ثورة. donc نمرق بالماء هكذا، الماء سخون bien sûr، ومن بعد هذيك الخضرة كي تطيب نحيها نميكسيها مع شوية تاع المرقه. c'est bon voilà، ميكسيها مع شوية تاع المرقه. ومن بعد نردها داخل الشربه تاعي، ومن بعد نديرو vermicelle à la fin. هنا الدجاج تاعي راه طيب، راه حمر محمر شوفوا. دوك ندير لها بالبصله voilà voilà، ندير البصله تاعي نخليه يطيب، نخليه يطيب مليح، ومن بعد نوليو نشوفو كيفاش نديروها. هاد الجلبانه تطيب مع هدا يطيب، ومن بعد نشوفو كيفاش نديروها داخل ال moule. البنات la pâte تاعي راهي واجدة، c'est-à-dire خليتها خمرت deux fois، هادي la troisième fois. هنا هذيك تاع الشربه نحيت هذيك البطاطا والقرعه، درتها شوية الماء شوية تاع المرقه باش نميكسيها. هادي نديرها des boules نخليهم يرتاحوا ومن بعد نطيبهم، نديرهم la dorure يطيبوا. c'est pas la peine باش ما يكونش الفيديو بزاف طويل. donc كي غاد عكتي دعيوده وهي تنتوليا ترزا تخمر les boules اتجي غاد ونت داغني اتجي غاد الراس هذا ليد تخدم la dorure سفلى، ومن بعد تقرا الكوشة ذونت. ذايني غادي غاد البطاطا ني تكورجاتني الزرو ديالني غتصدى ترغر شرباني، ومن بعد نقول الشربه تاعي بعد ما درت لها هذاك اللي ميكسيتو هذا البطاطا راهي جات شوية خطره. اذا درتوها بزاف خطره تقدروا ديروا لها الماء شوية سخون. ندير vermicelle داخل، خليها تطيب بصح ساعات ساعات نحركها باش سمحوا لي على l'image parce que كاين la vapeur تطلع. نخليها تطيب ومن بعد ندير لها الحشيش تاع الحشيش الحشيش مقطفه نسربوها. donc كي ميا ميكسيغ وين البطاطا ني تجي courgette ني تزرو ديالنا كرا داخل ما لزرم تزور ثرنو نتا شي طحوه ماني حمان راني غاس vermicelle باش غفل نتارا روح روح روين تتيد اما رثيو السنسا السكر الحشيش نشربه تولي نكتم بعد طبق تقديم. شوفوا البنات راهي وجدت كلش. شوفوا هنا ال poulet تاعي طاب كيفاش جا محمر. درت شوية معدنوس، الجلبانه تاعي طابت، درت شوية ملح، نزيد لها شوية فلفل كحل juste rectifier l'assaisonnement هكذا برك شوية برك. لازم يكون الخليط ناشف voilà. donc تجي البنات ثوا وكمان ثوا على vapeur ال poulet هذا انا ماشي تيدكسا غير قديمة كذا كيوان كيا المقلانيه تجي حتى كني غير نقلا الغرز كنت تسكن انا نخدم نخدم petite sauce c'est la crème fraîche pour accompagner voilà. داك الهكايا كي هي هياض. شوفوا هياض ديال ال moule silicone تينو زيكني خدمت ال moule نور كروك تاع المسكوتشو. هذاك ال moule تاع المسكوتشو تقدروا ديروا فيه au bain-marie bien sûr. انا ندير الماء تحت دوك نكسر البيض تصرصاتي ملالين. شوفوا اللي حابة تزيد بطاطا مقلية معليش normal تقدر تزيد بطاطا مقلية. الا ما عندهاش الصدر تاع الدجاج ديروها الجلبانه والبطاطا مقلية معليش، تجي بنينه، تجي بنينه بزاف بزاف بزاف. نقدر نزيد بيضة واحدة، نزيد لها البيض مخصوصة بيض، نزيد لها بيض. الشربه تاعي واجدة دوك تشوفوها. طبق تقديم، نزيد هكذا بيضة voilà normalement c'est bon. شوفوا الحاجة اللي رايحة ندير لها شوية ندير لها une pincée de levure chimique هكذا. كي ندير حاجة تاع البيض toujours نحب ندير هكذا رشه برك تاع levure chimique باش ما تجيش ثقيلة، باش تجي خفيفة. شوفوا دوك نديرها داخل ال moule تاعي، ال moule تاع السيليكون تاعي. شوفوا هنا يجي هنا نديرها داخل. انا دهنته بشوية زيت خايفة يلصق لي، على بالي ما يلصق بصح معليش واحد يدير الاحتياط كما نقولوا. شوفوا نسقلها، شوفوا شوفوا كيفاش جاتني voilà هكذا. انا نعمر السنيوه تاعي بالماء parce que لو كنت ديريها هكذا directement رايحة تحرق لك، راح يتحرق والبيض تاعك ما يطيبش داخل. c'est pour ça قلت لكم ديروه au bain-marie voilà. donc ندير الماء داخل، ندخلو داخل ال four. شوفوا انا ندير الماء، لازم يوصل الماء للنص، الماء سخونة. ندير الماء سخون. شوفوا voilà انا هنا نديرها تطيب في الكوشة ومن بعد نوليو نشوفوا اطباقنا في في طبق تقديم. البنات الاطباق الاطباق تاعي راهي واجده، راهي شربه vermicelle. كيفاش جاتني؟ جاتني روعه. شوفوا، pardon، شوفوا القوام تاعها، نعصروا عليها قارص. شوفوا جات روعه. voilà، نعصروا عليها قارص. les hamburgers تاوعي راهم تاني كيفاش شبعتهم. درت بصح ماشي ب ما درت لهمش la viande hachée ni ال poulet، درتهم une omelette بال thon. voilà، سمحوا لي راح الوقت. هادي هذيك la couronne قسمتها vite vite parce que راح الحال، اذن المغرب وانا ما كملتش. Directement حطيت هكذاك هكذاك سخون. شوفوا كيفاش جات la sauce، درتها ب la crème fraîche. voilà، شوفوا اطباقي. انا ان شاء الله تعجب les plats. تيني حوايج كرا تيني les commentaires. donc تديني صحة رمضانكم، صحة فطوركم. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله. restez chez vous.